طيب، بالنسبة للأسئلة التي وردت في سؤال، وفي واحد قدم لي هذه الصحيفة وفيها يعني أمر يحتاج إلى بيان وإلى توضيح. نشوف بعد ذاك عامل الزمن في مقطع قال للعصبجي يسأله أحدهم عن الشيخ محمد سيد حاج، وأفتى بأنه يتعامل مع أهل البدع من الإخوان المسلمين والسروريين، وقال بأنه أنا أحذر من أن يؤخذ منه العلم، وأن يؤخذ العلم من العلماء الكبار مثل ابن عثيمين والفوزان والشيخ ربيع وابن باز وغيرهم. فما تعليقه؟ أولا، تحسر الإنسان في زمان الفتن في صدق ما قاله النبي عليه الصلاة والسلام: إن من أشراط الساعة أن يلتمس العلم عند الأصاغر، وهم أصحاب الأهواء. والزمن الذي نعيش فيه زمن فتن في الدين قبل المجاعات. الناس طبعا الدنيا في نهاية المطاف صارت الهم الأكبر إلا من رحم الله، ويبقى بقى الكلام الذي يهم الناس إلا من رحم الله هو إنه لقمة العيش والسكر واللقيمات وإلى آخره، ونسوا ما يحدث في مقام المخالفات الشرعية والفتن التي تمر بها الأمم. ودي كلها سببها ظهور رؤوس جهال أمثال العصبجي الشماشي شاتم النبي ومن سار على نهجه. في حديث البخاري من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص، النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا. من علامات الساعة يقبض العلم، اللي هو علم الكتاب والسنة. قال: وإنما يقبضه بقبض العلماء الذين يبلغون العلم على هدي الكتاب والسنة، وهم الذين يسألون فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. العلماء المتفق عليهم يموتون، بعد ذاك يبقى على وجه الأرض أمثال العصبجي الشماشي هذا وعديم الآداب والشلة اللي معهم يقرروا في الدين. ولذلك قال: سئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. أي سفيه بقى يتكلم في الدين والناس يسألوه، طبعا لأنه ما عنده زمن هو ذاته يقرأ ولا عنده زمن يسمع، فهموا إنه في نهاية المطاف يأكل ويشرب فقط. مشكلة كبيرة. قبل أن أرد على هذا العصبجي الشماشي والشلة اللي معه، أنا أتكلم عن الشيخ محمد سيد حاج عليه رحمة الله. أقول: هذا الرجل والله يذكرني وأنا أقرأ في الكتب بالإمام النووي عليه رحمة الله. الإمام النووي بالنسبة للناس اللي عندهم معرفة بتاريخ العلماء، الإمام النووي له مؤلفات كثيرة وعلم غزير جدا. لو قرأت سيرة الإمام النووي وما ألف من مؤلفات كتب الله لها القبول، وأصبح عالما يحتج بما يذكر ويرجع إليه. الرجل ده كان عمره كل 45 سنة. أنا وضعت الشبه، أنا ذكرت هذا في موضع الشبه بين الشيخ محمد سيد حاج والإمام النووي. ربط بين هذا لأنه الشيخ عليه رحمة الله مات وهو شاب في الأربعينات، ومع ذلك مع هذا العمر القصير هذا الشيخ عليه رحمة الله ترك ثروة عظيمة من العلم يشهد عليها الشعب السوداني في الإذاعة، أنت بتسمع في التلفزيون، في القنوات، في الأشرطة، في الذواكر. كل هذه المعلومات التي يتحدث بها الشيخ عليه رحمة الله عمره كان قصير جدا. يعني في النهاية ما يدلك على أنه عالم، بمعنى كلمة عالم هو في نهاية المطاف يشهد له علمه، مثل ما يشهد للنووي
ما خلفه من تراث. الأمر الثاني أن الله جعل له القبول ذاته، هو الرجل، وما كل من يكون له علم كمان الناس يعني بتقبل. ممكن في علماء كثر والله قد يكونوا أعلم من الشيخ عليه رحمة الله، لكن قد لا يجعل لهم قبولا. والله صحيح علماء فعلا. الآن بتلقى الشعب السوداني مجمع على مكانة الشيخ محمد سيد حاج، وعلى أنهم يأخذون منه العلم رغم أنف العزبجي الشماكي السفيه والشبل هذا الصغير الذي سأله عن محمد سيد حاج. الشعب السوداني بأكمله يشهد له بالعلم، وجعل الله له قبول، واستطاع في عمره هذا أن ينافس العلماء الكبار وأن يكون معهم وأن يكون زميلا لهم بالإجماع. العلماء في البلد دي كل العلماء الذين يعتبرون مرجعية لمنهج أهل السنة والجماعة كلهم اتفقوا على سلامة منهجه وعلى علمه، مما جعلوه هو زميلا بالنسبة لهم مع قلة يعني مع عمره اللي هو القصير الذي عاشه، لكن استطاع أن يضع نفسه مع هؤلاء الناس العلماء الكبار بعلمه. هذه مسائل بتعلق بالشيخ أحبه الناس، والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر في ذلك. مش أحبه الناس كلهم أهل السنة، عشان ما تقول لي الناس بيحبوا الفنانين، لا، الحديث مقيد بأهل السنة أهل الدين، زي ما ذكر النبي عليه وسلم في حديث جبريل، الحديث الطويل، بأن الحديث في البخاري أن الله عز وجل إذا أحب عبدا قال أوحى إلى جبريل إني أحبه فأحبه. ده إذا أحب الله عبدا قال الله عز وجل جبريل إني أحب فلانا فأحبه فيحبه جبريل، ثم ينادي جبريل عليه السلام في الملائكة في السماء بالوحي الإلهي إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيوضع له القبول في الأرض. أهو ده الحديث، الله وضع له القبول في الأرض. من أنت يا عزبجي يا شماشي يا سفيه حتى تتكلم في رموز من رموز الدعوة السلفية؟ من أنت ذاتك؟ أول شيء بتكلم عن السائل. السائل ده طبعا تربية العزبجي، طبعا بيكون صغير في السن على شاكلته. أنا شاهدت المقطع في اليوتيوب، واحد جابه لي شاب عاطل على شاكلته، أولاد لسه صغار في السن. ماذا تقول يا شيخ في أخذ العلم من الشيخ محمد سيد؟ ده شاب ده شماشي ساكت، والله صحيح. ده عزبجي شماشي عنده إصابة من الشباب في عمره، هو عنده قروش بياكلهم وبيشربهم وبيصرف لهم، وفي النهايه بدأوا يختلفوا مع بعض. كل يومين ثلاثه يطلعوا منه جماعه يقول لك ده حرامي، وحرامي اصلا. انا اتكلم عنه في النهايه قبضته الشرطه، اكل قروش الناس بتاعت السيخ في السجانه اكل قروشهم قبضوه الظهر لغايه ما دفعها، وما يقول لك دفع واحد كويتي. انا المعلومات عندي هو ده السيئه، وبعدين لما استخرت معاه وتيجي جوا يتوكل برقه. هو الحرامي عنده اساليب في النهايه، ما يقول لك واحد كويتي دفع لي الكويتي بتاع شنو يا استاذ؟ كويتي يدفع لي شمالي. الكويتيون بيدفعوا دائما للمنظمات، في اهل الخير بيشتغلوا مع المنظمات، ما بيشتغلوا مع عزبجيه امثال هذا العزبجي الشمالي السفيه. فانا اقول في فتواه عشان تعرف انه ده ما هو الجهه اللي بتسال، لكن لما تكون انت شاب عاقل وخايف رجع تابع العزبجي، هو يبقى اسوتك يصيروا الاسوه بالنسبه لك مين؟ العزبجي. تسأل دول أصلا هو ما موضع اختصاص، ولا يجوز أن تتعبد بسؤاله. وذاك الشاعر قال ومن جعل الغرابة له دليلا يمر به على جيف الكلاب، فعنده دفار بيجيبوا عصابة زي ما أنا سميته. والله أنا صادق في تسميتي له، عزبجي تمام، عنده شلة طالعين معه يخشوا الجامعات يتكلموا، تنظم تقول فيه يدقوق شماشة شباب عاطل باسم الدين. مجموعه بتاعت سفله من الشباب عاطل خايف رجع ويسيرون خلف هذا العزبجي، يعتبرونه هو السلف الوحيد، وهو قال العزبجي
سالوه يهودي واحد ساله هل يوجد سلفيون في السودان؟ لا يوجد سلفيون في السودان. لا يا اخي، ولا في الاتحاد ما في. تبا لك ايها العصبجي الشماسي صغير. انا بسال العصبجي من انت حتى تفتي في ان تحذر؟ انا عشان ابين لك انه هذا جاهل، وبعدين ده يعني فعلا جهل من هذا السفيه. انا بس بيهمني ارد على الكلام بتاعه. داك ساله قال له ماذا تقول، هل يجوز اخذ العلم محمد سيد؟ انا ذكرت لك فضل الشيخ وانه الناس بيقبلوا علمه. منو انت؟ الناس كلها بتقبل العلم وبياخذوا منه العلم رغم انف العمل. لكن هو بيقول عشان تعرف التناقض بتاع كلام العصبجي. بس انت لو خدت بالك تعرف ان العصبجي ده حق تضحك منه. بس المشهد بتاعه ده زي كانه قرد يعني، مشهد بتاع قرد بهلواني. لانه قال له لا يجوز اخذ العلم منه. ليه؟ لانه تعامل مع الاخوان المسلمين والسروريين. طيب ما يتعامل معهم، ما بدل له النصيحه. انا عارف الشيخ بيظهر في القنوات بتاعت الاخوان المسلمين، ونحن الان بيتعامل معهم بباب تقديم النصيحه. الشيخ كان منهجه واضحا في تعامله مع اهل البدع، حتى ان اهل البدع صاروا يحترمون قوله ويكذبونه في قنوات يبلغ الدين، بيقدم لهم نصيحه. هل يا عصبجي يا شماكي يا سفيه، هل تستطيع ان تطعن في منهج الشيخ محمد سيد تقول هو سروري؟ الحداد يقولك بكفر الحكام؟ لا. هل تبنى منهج الاخوان المسلمين قال انا اخو مسلم؟ لا. يقولوا بيصرف في قنواتهم، ما يصرف في قنواتهم، بيبلغ الحقيقه. وبعدين العلماء قالوا ان انت ابن باز الكلام ده قطع الفتاوى، انه التعامل مع الفرق الموجوده ابن باز قال تتعامل معها بمنهج النصيحه، مش معناها تخلي لهم الساحه. لا تنافس هؤلاء، تقدم لهم النصيحه. اخو مسلم انا دايره، قالت له مش قالت له عشان ابقى معاه، عشان ابين له انه غلطان كذا وكذا وكذا والمنهج القيم كذا وكذا. صوفي ما مش له في محله. نحن عندنا غرائبنا صوفيه، معنا في النهايه سوداني، والبلد بتاع الصوفيه بيعزمونا للغداء وعرس البنات وكده. انا تكفير يا ولا بمشي عادي. عمنا واطخاننا عديل بس يبحثوا صوفي حديل. الشيخ عقد البيت اقول له لا انت صوفي انا ما جايك، بدك ما تمشي تتكلم. يا عصبجي يا شماكي يا سفيه، ما الامر بالمعروف والنهي عن المنكر ده داير تامر ابليس. النهي عن المنكر عملوا مش الناس المختلفين مع الشريعه. كنتم خير امه اخرجت للناس. تعمل شنو؟ تبقى عصبجيه تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ده يامرك الدعوه انك تتناقش تدعو، وبالتالي كونه يتعامل معهم يدعوهم ولا يدين بمنهجهم، هذا منهج الدعوه الله سبحانه وتعالى. المساله الاخيره قال شنو؟ واحذر منه. تحذر من انت هطيره؟ انت يا سفيه تحذر محمد سيد؟ منو انت ذاتك في المجتمع اللي بيعرفك منه؟ حتى عليك لو بدك كلام ضحك وحذر لا بتقطع فيه وحذر منه. يا دي انت نكره يا عزبجي بعرفوك الشله اللي معاك ده ال 15 20 السوبر اللي معاك ده هم يعرفوك. تحذر منه انت من رجل علم معروف. الشعب السوداني لو لقاك بيقدمك والله صحيح بيضحكوا منك. قال وكمان خلي بالك، قال واوصي ان يؤخذ العلم من العلماء الكبار. هو ده الموضوع ذاته دوره الفرات. اوصي ان يؤخذ العلم من العلماء الكبار مثل الفوزان والشيخ ربيع ابن عثيمين غيرهم. طيب كلام جميل. توصي العلم يؤخذ من العلماء الكبار. انت منهم؟ ما انت الان كنت تاخذ من الكبار، انت من الكبار ده؟ يقول لك لا ما منهم. طيب كلامك ده كلام فارغ ساكت. لانه كلامك ده يكون علم ولا شغل عصبجيه ساكت. اذا كان علم بتوصل من العلماء الكبار، انت ما من العلماء الكبار، يبقى كلامك ده لا يؤخذ منه، ده كلام مع الهوى سايد، لانك انت لست من العلماء الكبار. اساله سؤال بس، هل انت من العلماء الكبار؟ هو ما بيقول لك منهم، ما منهم كويس، ولا يقول لك هاي منهم. اذا قال لك منهم اضحك قول له وفوت منهم. بنلتقي في الدرس القادم. صلى الله على محمد.